ثاني يوم وصلني هذا ال package من ديور. شوفوا قد ايه cute، وقلبي قلبي الصغير، انا already هلا لابسه heels Dior كثير. okay كثير cute. فخلوني اورجيكم شو هو ال package اصلا. ما بعرف اذا رح يفتح صح. لين عادي تساعديني please؟ افتحي لي بس الغطاء. شوفوا 1 2 3. so بيجي عبارة عن مثل stand cake، و بهي الطريقة بتفتحوا، شوفوا من فوق هون اللوجو، بتفتحوا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. استني استني. معلش يا جماعة سقط جسري. okay امسكي شوي please الغطاء. okay ما عليه، it's okay، انا بسوي امسكي. okay so ال box عبارة عن lip oils بكل الالوان وثلاث عطور. ف قلبي قلبي قلبي، فانا يعني هيك فرحتي تضاعفت. فشو صار؟ لانه يعني طاقة الجذب عندي ما بتحب تزعلني. فشو صار اليوم؟ نحن قاعدين عم نعمل ميك اب، وصلني package تاني من ديور، نفس ال box وصلني مرة تانية. ف I think رح اعطيه للولو، او يمكن نعمل عليه giveaway او شي شغلة. ف